الزلف اللون العسلامة النون. مرحبا يسمونا كويس غدا أميانية، قناة أميانية للطبخ والإرشاد. دونك إوا السيء نختار عندنا ان ديسير تخفيفات، لاموس وشوكولا. لاموس وشوكولا، لي زانغريديون يعني سامبل اي فاسيل بريباري لافنيا. دونك بور لا روسيت هو السينية النحواج، شوكولا نوار 200 غرام شوكولا نوار، 4 ملالين سيباري، الجون وحدس البلون وحدس. دونك مدنا كاين 200 غرام من الشوكولا 4 ملالين. من يبغى غادي يخدم بلوس غادي يخدم باغ اكزومبل 300 غرام الشوكولا غنخدم 6 ملالين. فوالا. دونك لي زانغريديون غتسال على حساب لا كونتيتي كيبغى العبد غادي يخدم. لا غني 2 كويرة كافي السكر، السكر بلون كريستاليزي، السكر نورمال. النحواج تا هو جاي القهوة كويرة كافية لافاني. فوالا. قبل كان باش نتعطي راه في الاوان باش نبدو. دونك ورنا هذيا لا بريباراسيون هو السيء. ورنا دو زيتاب، سنات لي زيتاب. هاد نبريباري الشوكولا نور. دونك عندنا هي ان بامارين، عندنا هي ان بامارين. دونك كي ندير غادي نبريباري البامارين نور. هاهي النحواج اون بتيت كوييره كافيه لا مارغارين، غتنس زوير هكا، غتنس زوير عرضيه، غتنحرك براسك ما تفسي. فوالا. نتسالى مارغارين نور براسك تفسي. ما يلي انا تفسي لا مارغارين نور نخدم علينا الشوكولا نوار. الشوكولا نور فوالا هكا تزارم. دونك كنخدمو كل الشوكولا نور غتفسي، غتنتحرك دو طون زون طون، غتنعس، غتنتحرك هكا دو طون زون طون على ما تفسي. مثلا كتوالين تكوماسي يعني تفسي. فوالا هانتايا. فوالا. دونك غنكمل كان غنتحرك نسنقسي لا ريشو ابتي فو دا مزيان كان كاينين عند الشوكولا غتفسي وتنتحرك اون طون زون طون. ونروح ليطاب ناطن لا دوزيام ايطاب تورا اتوالي لا دوزيام ايطاب. لا دوزيام ايطاب غادي ندم تيملا لينا البلون دو فني وحدس هكا. مثلا نخدم دون زان ريسيبيون هكايا يلحان شويه هكا. فوالا. دونك البلون دو فاييني اسنرنو 2 كويير كافينية من السكر بلون. فوالا كتزرب. واسنرنو لا كوييرة كافينية لافاني. فوالا. فوالا. وتزيد نسالي سو باتور، غتزيد نسالي غندور غنكوماسي بتيت فيتاس العقل على ما توليد البلون دو فايينية. فوالا. غنتحرك الباط اللي يدور نفس النوع غادي يدور او ميم طون باش يوم السونس كاع. فوالا. عمرها نزيد ما عندي نخبط هكا بيان. فوالا كتواليم براسك سا كومونس تسالي هكا اون بلوس تاع بلونش. هاسي نكمل اما تدخل فيتاس شويه. فوالا. مازال تساليت. فوالا. كوماسي باين توليد تشدي مانيس في مانيس. فوالا هكا تزارم. دونك فوالا. دونك البلون دو فنا يوليد. فوالا امشي تعلم سي بون يوليد. دونك كتدم ما كاين صلا كبيرنا تفهم تطفي مانيس. ها شوف غاسد ندم خلا يطفي مانيس ودي تغلى ياها. فوالا. دونك كاين يوجد البلون دوف. فوالا. دونك من فوق نسوليد البلون دوف نو نقول غل الجون. فوالا الجون نخدم كلا ريسيبيون وحدس الجون دوف
فوالا هاهي. باش نرنو الشيكولا ني يدي في سينا كاين الشوكولا نو توجد هاهي. دونك هاهي كنت زارون هتنرنو ديريكت في الجون فو فرز ني نتملالت هتنسميرو كل هاهي. ترى من سمار الشوكولا نو في الجون ني هتنحرك سلفوي كان. شوف مثلا روماركي من البلون دو فني نسوليثيت سلباتور باسكو يحواج اون سيرتان فيتاس. مي الجوني الوحيد الشوكولا تنحرك ديليكاتمون نا سلعقل كان تنخلط وكل هكايا الجون الوحيد الشوكولا. دونك هاد كوماسيون ما كانش تزاي شويه هكايا نحركو كل فوالا. انا حركو كل الجوني الواحد الشوكولا نو غتنحرك طري بيان فوالا. المسحو سماس الزاي. دونك مي دخلت الشوكولا نو فوالا تنتسوالي هذا ندم البلون دوف ني نقول الماء البلون دوف اذا السولاك ني انا رنو ديريكت في الشوكولا ني لي كونتيتي شويه شي طوح كان هذايا. كل ما نسمير شويه نحرك سلفوين غادي يخلط فوالا هاهي. دونك كاينين سمار نخلط غادي يخلط بيان ما هادي فاك غادي نرنو البلون دوف. دونك مي نخلط شويه نيا منزو هاهي فوالا غادي نرنو لا كونتيتي باسكو البلون دوف نيو تنفوكرها من هنا نرنو شويه غاس اون تروا بارتي فوالا. تنرنا لا كونتيتي تي السناث نخلط غادي نخلط شويه فوالا هكايا. من فوق نسمر دوك البلون دو فنيا في الجون الواحد الشوكولا نسخلطيثن فوالا مثلا مشيت تفغد هاهي. دونك تلها بوث ثي تزير شويه وينو نبغى يعني تساس تشد كيما مليح يزمر غادي يستنقص الشيكولا غادي يخدم بور 4 ملالين غادي يخدم 150 غرام كان من الشيكولا هكا. كورا ما الا ذوينا عندنا هي دي ريسيبيونا عندنا هي شويه هو شو كنادنا عندنا هي الكيوس نا دي كوب هكايا مزيانين كل حدا واشو الكيس نا ديكوب من السجاج كلش. دونك تزيد نسميرو كل يوث دونك كندنا هنايا تلا عقل كان نبدا نسميرها زال لا كونتيتي من حوايج هادي ويان الكيس ناو فوالا هانتايا راك نتزارهم فوالا. دونك ما اللي نسماري دوكل ديريكت على الفريغو يكسر كان يكسر فريغو يكسر هتنج 2 زور المينيموم سنا السوايع باش تشد تطف ايمانيس. دونك قبل كان تنيرو فريغو بون سولون ليغو اللعب ذكيه كيختار تديكوريها شويه افيك دي بيبيت دو شوكولا الواحد تاع قاينين الشوكولا شويه سي بتيت ديكور وين يسعان تمر تسدو دي سداني لا فراز تي كوبي اون دو تي سرسكاي دانيا بور لا ديكوراسيون كان فوالا. ترى ميثود ذكيه نخدم فريجيدير كني وندني المينيموم سنة السوايع وهذا نوال تنزار اثن لموس الشوكولا نو توجد مي تقيم فريجيدير 2 زور. دونك توجد نكسيتيت هاهي قيمت كان انزر مايك تنعرض في الوان فوالا هاهي خفيفات بنينات سيمت العريس مليح فوالا ثان اكني وندنيغ سيمت فوالا تايا. دونك
كون دينا كان ما تعجبون كومونتي ثوت عرفت لي جاب كون جا دي لهنا. يا السلام عليكم. ارتي مليليت ان شاء الله.